غلط اللي سويته، غلط. هذه جريمة. كل واحد يموت بيومه. انت ما انهيت حياته الا علشان انت تعيش حياتك وترتاح. عامر، عامر اسمعني. رزان، انت ليه عم تعذبيني هالقد؟ الوجع اللي كنت عم تحسه كان فوق طاقة كل البشر. كانت كل يوم تتمنى انها تموت حتى تخلص من هذا الوجع اللي ما له علاج. بس خلص هلا ارتاحت. بتعرفي ليه؟ لأنه الموت خلصها من هذا الوجع. أنا ضميري عم بوجعني، عم بوجعني كثير، لأني عم بعمل شيء أنا ماني مقتنع منه، ماني راضي عنه، بس لأنه هيك واجب. عم بعمله مضطر من قلب مكسور. فهمتك، فهمتك وحاسة فيك، وأعرف إن الماضي صعب إنه ينسي.